السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كدير مع صحتكم؟ ايوا دخلنا للمغرب. اليوم جيتكم بواحد الفيديو خاص. شحال هذه ما سجلت فيديو، ما صورت فيديو، واليوم ها انتم معنا. شدينا طريق الشمال، جينا نتبحروا. تبحروا في شهر 9، ولكن والله العظيم تزوينه الدنيا، بعدا شوية خاوية والجو زويون. يلا ونخليكم معايا. المهم هاد الدويره اللي كرينا، خدينا الدويره على قد حالنا، بارك علينا، حنا ما غاديش نسكنوا فيها، هادي غير مخيمين. ولكن اللي زوين في هاد الدويره جاية عرفتي على البحر، ها الصالون ها البحر، وفيها الحمد لله فيها بيتات، فيها حمامات، زعما مزيونه مناسبة على البحر. ولكن دابا انا المسالة باش نقولها تسمع، ممكن قال لي ممكن زعما الا كان شوية زعما سخن فيها الله، قال لي تقدر تحسب غير 250. المهم ما عنديش مشكل، ما عنديش مشكل. لا داكشي ماشي مشكل، ماشي مشكل. لا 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 شوف. المهم شوف هاجي عايش. ايوا صافي. هاد المنظر اللي عجبني انا فيها منظر عجيب، جاية عالية كتشوف لاي بلاصة. هو نبدلو في نفس الروتين، نفس الديور، نفس جينا نبدلو شوية بعدا الروتين. هبط البحر والتليفون كنصور فيه فيديو، شحال هادي ما صورنا. هنا اللي زوينة باش عجبتني انا هاد السكن اللي سكننا فيها، اللي كتخرجي بالدار ما كتحتاجي لا طوموبيل ولا طاكسي ولا والو، كتلقاي نيشان البحر. ها البحر، هي السكنة اللي شادين على البحر، اللي كاع اللي عجبتني كاع فيها. الواحد ما كيبقاش يضيع وقته عاد في الطرقان ولا في الطوموبيل ولا يقلب على ال parking، كتجيه قريب الواحد كيفطر ويهبط يهز حويجاتو ويهبط. Yes. صراحة في هاد الوقيت واعر واعر، حيت ما فيش داك الزحام والدنيا خفيفة، ما كاينش داك الصهد بحال شهر 8. المهم الاول ديال 9 المهم زوين، اللي بغى يتبحر الاول ديال 9 كتكون القضية زوينة. انا نزول. ماما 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 ماما. هنا عسل. صافي.